صبر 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 صبر. الناس اللي بغات تجي لاوروبا، بالضبط في النمسا، تخدم على راسها بلا ديبلوم ديال اللغه، ما شي ديبلوم ديال اللغة ما غاديش تحتاجو، ياك؟ تصنت ليا مزيان، كمل معايا هاد الفيديو حتى الاخر وبارطاجيه مع صحابك. انا ماشي ما داير لا مكتب، ما نطلب منك فلوس، ما تعطيني والو. الا محتاج الفلوس نعطيهم ليك، ما تعطيني يا صديقي حتى شي حاجه، غير تصنت ليا انا، تصنت غير هادشي اللي غيخرج من فمي وسير الله يعاونك. الناس اللي déjà متبعيني عارفين les sites اللي بارطاجيت، الناس جداد les sites déjà مبارطاجيهم، عطا الله les sites ديال النمسا، ياك؟ انا اليوم داير live، يلا ساليتو، يلا ساليت ال live. الناس اللي متبعيني راه غيشوفوني هذا الفيديو، راه يلا ساليت ال live. طلع معايا واحد السيد تونسي قال لي تفرجت في الفيديو ديالك كتهضر على النمسا وال site اللي بارطاجيتي على النمسا، قال لي انا عطيتو للدراري صحابي، قال لي عطيتو للدراري صحابي بربعه بهم جاو للنمسا من خلال ال site اللي عطيتينا. قال لي بربعه بهم جاو. هادو غير التوانسة، الناس نيتهم يعني معاوناهم السيد، ماشي بحالنا حنايا كنقول لك شي واحد شي معلومة كنوليو حنا كنفهمو، واخا ما عمرنا سمعنا بديك المعلومة ولكن كنفهمو في كل شيء. هذاك كيكذب، داكشي اللي قال ما يمكنش، انا ما عمري سمعت ديك المعلومة، ولكن فاش قال هذاك السيد ما قالش لي طلب منيش، ما طلبش مني واحد الفلوس، ما قالش لي تعطيني هذه، عطا لي فابور. هذاك كيكذب، ما يعطيهاش لك فابور، كيكذب. الناس اربعة بهم، قال لك اربعة، طلع معايا في ال live ومغاربه كيسمعوا، تونسي كيهضر مغاربة كيسمعوا لي تقالها بفمو. باش تعرف هو راه كاين في فيينا وصحابه بربعه طلعوا عنده. بنادم فاش تيقول لكم شي حاجة الا الا عرفتيها ما خاسر فيها والو، ولا ربحت، الا صدقات لك راك رابح. اش جرب اصاحبي، دخلوا les sites ديال اي site، job.at، Monster.at، StepStone، Career، سميتو انا نكتبهم لكم كاملين هنا، Career اللي في les groupes فيسبوك ديال النمسا، ديال العمل في النمسا، راه ما تحتاج والو. تلقى مع مشغل يعطيك تصريح، تلقى مع مشغل عجبتيه غيدفع لك تصريح العمل، غيخرج ليك، غيدي واحد 15 يوم حتى 20 يوم حتى الشهر كاع يخرج لك يعطيه لك، غدير القنصليه تاخذ الفيزا ديالك وغادي تطلع تخدم في النمسا. هادشي بالبساطة، هادشي كنقول لك. so صديقي ما تكونش معكاز، خصك شي حاجة. فيديوهات كاينين مشرحت فيهم كلشي، كاينين فيديوهات راه ما تسمع، غتخلي تسمع تما نبدا كنشرح فيه تاعيت غادي يطلع لك داكشي في راسك، فهمتي؟ ما تكونوش حنا المغاربة قلال النية، ما نكونوش قلال النية الاخوان. والله العظيم الا قال لي ربعه الصحاب ديالو كاين في ال live، راه الناس ديال ال live بغيتهم انا يكتبوها انا في ال commentaire، الناس اللي معايا في ال live يكتبوا في ال commentaire، نشجعوا حنا على الشباب، عندنا تقلب على تشجعوا على الشباب. وداك النهار فاش كنت في القنصليه تخيلوا معايا شحال من واحد، ربي الا كان شي واحد، حيت كاين الدراري كتفرجوا فيا جاو داك النهار في القنصليه تلقيناني تما، ربي شحال من واحد جا داك النهار في يدي ال passeport ديالو، يدي الفيزا ديالو ديال النمسا، يطلع النمسا، ربي شحال. So guys، تشوز تشوز.